زاهر. يلا يا زاهر. يلا يا زاهر اللي هنا. يلا يا زاهر. هيا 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 يلا بالرحمن. تجينا بكره هنا. بكره غير مهوشات ما ترك. انا جزائر انا جزائر. قرب قلت العلامة تكذب على كرسيك ضد كم يناديك حرك حرك السيارات تحت مرور ها خلاص محسن بنمسك العكس اللي يصير ماجد ان شاء الله عسكري والله ب 25 من الطالب يلا يا حج بارك الله فيك اخي خذ يا اخوان خذ يا سيد لو سمحت لا يا سيد يا حاج لا يا زاهد بارك الله فيكم خذ يا اخوان شكرا. السلام عليكم. वहाँ से हुआ नहीं अभी जब दादाजी इसीलिए भी केम और साइड करी यहाँ से सलामत अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। يلا يا اخوان يلا يا سيد